السلام عليكم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه يهدي الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد فإن كما تعلمون لا نقضي هذه اللحظات مع السلسلة التي بدأناها بعنوان والسابقون الأولون. والغرض من هذه السلسلة إنما هو ربط الأمة بأصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فكما قلنا أن الأمة لا تزال بخير ما عظمنا أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اليوم إخوتي في الله نتحدث عن سيرة آخر صحابي من العشرة المبشرين بالجنة. 10 مبشرين بالجنة كما علمتم 4 خلفاء نزيد عليهم 6 جمعت في بيتين من الشعر: أكرم بطلحة والزبير وسعدهم وسعيدهم وبعابد الرحمن وأبو عبيدة للديانة والتقى وامدح جماعة بيعة الرضوان. أفضل الخلق بعد الأنبياء هم أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأفضل الصحابة 10 المبشرين بالجنة، وأفضل 10 المبشرين بالجنة أبو بكر ثم عمر ثم عثمان ثم علي وسائر أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ولذلك إخوتي في الله من سلك طريق الصحابة نجا. قال الله عز وجل: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. إذا أردت أن يرضى الله عنه لابد أن تكون ممن اتبع الصحابة رضوان الله عليهم بإحسان، يعني أن تسير على ما ساروا عليه. ولذلك إمام أهل السنة الإمام المبجل أبي عبد الله أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى قال في أصول السنة: وأصول السنة عندنا التمسك بما كان عليه أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم والاقتداء بهم. هذا هو أصل الدين الأعظم، تتمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، يعني هم الذين تلقوا الوحي من الرسول صلى الله عليه وسلم، هم الذين عاشوا التنزيل، هم الذين نفذوا ما نزل من عند الله تبارك وتعالى. قال ابن مسعود: من كان مستنا فليستن بمن قد مات، فإن الحي لا تؤمن عليه. أولئك أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، كانوا والله أفضل هذه الأمة وأبرها قلوبا وأعمقها علما وأقلها تكلفا، قوم اختارهم الله لصحبة نبيه صلى الله عليه وسلم وإقامة دينه، فاعرفوا لهم فضلهم واتبعوهم في آثارهم وتمسكوا بما استطعتم من أخلاقهم ودينهم، فإنهم كانوا على الهدى المستقيم. وقال أيضا الحافظ ابن كثير رحمه الله: قال حماد بن أبي سلمة عن أيوب السختياني: من أحب أبا بكر رضي الله عنه فقد أقام الدين، ومن أحب عمر فقد أوضح السبيل، ومن أحب عثمان فقد استنار بنور الله، ومن أحب عليا فقد استمسك بالعروة الوثقى، ومن قال الحسنى في أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد برئ من النفاق. يعني كان بيترضى على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال قد برئ من النفاق. واليوم إخوتي في الله سنتحدث عن آخر 10 المبشرين بالجنة. هل تعلمون من هو إخوة؟ وسعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل رضي الله عنه. سعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل القرشي، والأعور كان أبوه زيد بن عمرو بن نفيل، أحد الخلفاء الذين ظلوا على الحنيفية وطلبوا الحنيفية ملة إبراهيم. يعني أبوه كان في الجاهلية على الحنيفية، على ملة إبراهيم عليه السلام قبل أن يبعث النبي صلى الله عليه وسلم. كان عمرو بن نفيل والد سعيد بن زيد، كان زيد بن عمرو بن نفيل كان في الجاهلية لا يذبح للأصنام ولا يأكل الميت، وكان يقول لقومه: يا معشر قريش، والله ما آكل ما ذبح لغير الله، وما أحد على دين إبراهيم غيره.
كان يخاطب الكفار وهم في الجاهلية. عن أسماء بنت أبي بكر قالت رأيت زيد بن عمرو بن نفيل قائما مسندا ظهره إلى الكعبة يقول يا معشر قريش والله ما منكم على دين إبراهيم عليه السلام غير، يعني أي زيد بن عمرو بن نفيل، وكان يحيي الموءودة. يحيي الموءودة يعني يمنع والدها من قتلها. رجل يريد أن يقتل ابنته خشية الفقر وخشية العار يقول له أنا أكفيك مؤنتها فيأخذها، فإذا ترعرعت قال لأبيها إن شئت دفعتها إليه وإن شئت كفيتك مؤنتها. يعني الرجل يريد أن يقتل ابنته فأنا أكفيك مؤنة هذه الفتاة. بعد ما تنشأ عنده ترعرع يقول له إن شئت أن أردها إليك مرة أخرى وإن شئت يعني أن تكون عندي. أخرج البخاري أن ابن عمر يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه لقي زيد بن عمرو أسفل بلدح. بلدح يا أخوانا هو مكان وادي في مكة من جهة الغرب قبل الوحي. فقدم إلى زيد سفرة فيها لحم فأبى أن يأكل منها، ثم قال إني لا آكل مما تذبحون. إذا مشهد الرسول شافه لزيد بن عمرو بن نفيل قبل الإسلام لا آكل مما تذبحون. ولذلك يقول توهم زيد بن عمرو أن الطعام المقدم إليه من جنس ما حرم الله. خلاص يا إخوة؟ طبعا لكن قال لا آكل مما هذا ولا مما ذبح على أنصابكم ولا آكل إلا مما ذكر رسول الله عليه. وكان يعيب على قريش ذبائحهم ويقول الشاة خلقها الله وأنزل لها من السماء ماء وأنبت لها من الأرض الكلى وأنتم تذبحونها على غير اسم الله تعالى. وزي طبعا أخوان هذا الأمر ينزله برضه على اللي بيذبح للبدوي ولا للحسين ولا يذبح كذا وكذا. قل يا أخي الذبيحة التي تذبحها من الذي خلقها؟ الله تبارك. من الذي أنزل لها العشب والماء لتشرب؟ خلاص الله تبارك. عندما تذبح لغير الله، الله الذي خلق ثم تذبح لغيره. ولذلك يا إخوة اللي قلنا قول الله تبارك وتعالى ألا له الخلق والأمر. الذي خلق وحده والذي يعبد وحده والذي يأمر وحده. ما ينبغي يا إخوة الله هذا الجدي ولا هذا البقرة لسيدي فلان الفلان. نعم والشرك بالله تبارك وتعالى. أما الذي خلق رب العالمين سبحانه فلا يذبح المرء لغير الله. لذلك قال رب العالمين فصل لربك وانحر. طب لماذا الصلاة لله فقط والذبح؟ الصلاة عبادة والذبح عبادة. فكما أن الصلاة لغير الله شرك الذبح أيضا لغير الله شرك. هذا هو زيد بن عمرو بن نفيل والد سعيد بن زيد رضي الله عنه. لكن نتحدث اليوم عن سعيد بن زيد رضي الله عنه. كان من أول السابقين إلى الإسلام. يقول سعيد بن زيد والله لقد رأيتني وإن عمر لموثقي على الإسلام قبل أن يسلم عمر. هذا هو الصحابي سعيد بن زيد، كان متزوج فاطمة بنت الخطاب أخت عمر بن الخطاب. فبيقول إنه كان من السابقين الأولين لقد رأى نفسه عمر موثقه، يعني رأى كده في شيء. لماذا؟ لأنه أسلم وآمن بالنبي صلى الله عليه وآله وسلم. وهذا يبين أنه كان من السابقين رضي الله عنه إلى الإسلام. ولذلك احنا كما قلنا لما تحدثنا عن سيرة أمير المؤمنين عمر بن الخطاب أن عمر كان شديدا على المسلمين قبل أن يسلم. كان شديدا على المسلمين حتى قال الصحابة، يعني قال أحدهم لزوجته أتطمعين أن يؤمن هذا؟ والله لا يؤمن هذا الذي رأيت يعني عمر حتى يسلم حمار الخطاب. لكن شاء الله عز وجل أن يسلم عمر بن الخطاب وأن يعز الله عز وجل به الملة وننصر الله عز وجل به الدين. وفي الحديث يقول أن سعيد بن زيد من السابقين الأولين للإسلام. الأمر الثاني أن إسلامه كان قبل إسلام الفاروق عمر، بدليل أن عمر هو اللي كان رب وموثقه لأنه أسلم. الأمر الثالث أنه عذب في الله وثبت على إسلامه. غير واحد ينبض ويعذب. الآن يا إخوة سبحان الله لما تنظر إلى سيرة الصحابة عذبوا لأجل هذا الدين، يعذب عشان يصلي ويصوم ويعبد الله تبارك وتعالى. وأنت أخي الآن إنسان ما ينظر أن العبادة بالنسبة لك ميسرة وما تجد، ومع ذلك لا نعبد الله تبارك وتعالى. نزول الصحابة كم تحملوا عشان بس يصلي خلاص ويجهر بدينه، وأنت بفضل الله عز وجل
من الله عز وجل عليك، تستطيع أن تظهر شعائر دينك، أن تسرف وأن تصلي وأن تعبد الله تبارك وتعالى، ومع ذلك الفارق بيننا وبين هذا يعذب على الدين وهذا يعذب يترك الدين، لأن هذا ما تحمل أصلا لأجل الدين شيء. قال أبو عبد الله الحاكم: أسلم سعيد بن زيد قبل أن يدخل رسول الله صلى الله عليه وسلم دار الأرقم، وقبل أن يدعو فيها الناس إلى الإسلام. قبل رسول الله يدخل دار الأرقم كان أسلم سعيد بن زيد رضي الله عنه. من مناقبه يا إخوة، أولا أن النبي صلى الله عليه وسلم شهد له بالجنة. طالما قلنا شهد له النبي بالجنة، شهادة ما بعدها شهادة. يشهد النبي صلى الله عليه وسلم لرجل وهو حي أنه من أهل الجنة، ويموت هذا الرجل على الإسلام، معجزة. كل من شهد له النبي بالجنة، هل مات منهم واحد على غير الإسلام؟ إنما كل من شهد له النبي صلى الله عليه وسلم بالجنة يختم له على الإسلام ويموت. ومن شهد له النبي بالشهادة يموت شهيدا. أيضا سعيد بن زيد إخوة قال عن نفسه: أشهد على رسول الله صلى الله عليه وسلم أني سمعته يقول، هو يشاهد النبي أنه سمع الرسول يقول: 10 في الجنة. الرسول يقول 10 في الجنة، النبي في الجنة، وأبو بكر في الجنة، وعمر في الجنة، وعثمان في الجنة، وعلي في الجنة، وطلحة في الجنة، والزبير بن العوام في الجنة، وسعد في الجنة، وعبد الرحمن بن عوف في الجنة. قال: ولو شئت لسميت العاشر. لو شئت لسميت العاشر. قال له: ومن هو؟ فسكت. قال له: ومن هو؟ فسكت. قال: ومن هو؟ قال: سعيد بن زيد. يعني هو العاشر، وروى الحديث هذا هو العاشر. مع ذلك ما لكش والله ده يكتب لك سي في كده ولا حاجه عشان خاطر ايه، ولا يكون مرشح نفسه في الانتخابات، ولا ده اول حاجه ده من 10 مبشرين بالجنه. شوف يا اخوان هذا تزكيه النفس. ولما الواحد يمدح نفسه طبعا يقول لك ده فلان العلامه وفلان هذا كذا وكذا وكذا. وانظر الى هذا يا اخوان، دي تزكيه من من؟ من رسول الله صلى الله عليه وسلم. لما النبي يقول لك فلان في الجنه، من يا اخوان يتحمل قلبه هذا ان يقول لك النبي صلى الله عليه وسلم انك في الجنه؟ طب هل بعد النبي يقول لك في الجنه وتخش النار تعمل ايه انت؟ احنا الان يا اخوان بس نصلي على، يعني نصلي مثلا اوقات في جماعه وكانه يمن على ربه تبارك وتعالى. احنا احسن من غيرنا بنصلي كلنا. هذا هو الذي بشر بالجنه. ومع ذلك ولذلك اخوان القلوب التي اختارها الله لصحبه نبيه، يعني كان لو ان الله قال لهم اعملوا ما شئتم فاني قد غفرت لكم ما فعلوا الا ما يرضي ربهم تبارك وتعالى. ما يمكن يا اخوان ياتي واحد منهم بمعصيه ولا لأن النبي بشر بالجنة، ومع ذلك يستحي أن يقول الله أنا أول ما يدخل كده في مجلس أنا سعيد بن زيد الذي بشرني النبي صلى الله عليه وسلم بالجنة. ده أنت بتسمع دلوقتي يقول لك يدخل عليك يقول لك أنا أبو الشهيد فلان الفلاني. ومين اللي سماه شهيد هذا؟ ده شهداء طبعا الثورة وشهداء كذا وشهداء كذا. من جعله شهيد يا أخي الله يكرمك؟ كيف تقول أنت تدعي على الله عز وجل بغير علم؟ وطبعا يقول لك دي والدة الشهيد وده أخو الشهيد وده ابن عم الشهيد، ودي حضرت طبعا المحل بتاع الشهيد خلاص. وبعدين في السويس كان راجل فاتح كشك، طبعا مسمي كشك الشهيد فلان الفلاني، لا اذكر اسمه يعني، وحاطط صوت تخش تلاقيه بيبيع لك سجاير. يعني الشهيد ده حي تاني بعد ما مات ولا ايه؟ هو طبعا لا الدنيا هايصه ويقول لك شهيد عشان ما تجيش الحكومه تهد كشك الشهيد. تهده ازاي طبعا؟ ولا تزيد هذا اللي طبعا الناس ازاي ده كشك الشهيد وهو قاعد بيبيع سجاير هو نفسه في المحل. سبحان الله يا اخوان، هؤلاء اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. وذلك ما نشهد يا اخوان لاحد بجنه ولا نار الا من شهد له النبي صلى الله عليه واله وسلم. سعيد بن زيد اخوان كان 10 قال ابو بكر في الجنة، وعمر في الجنة، وعثمان في الجنة، وعلي في الجنة، وطلحة في الجنة، والزبير في الجنة، وسعد في الجنة، وعبد الرحمن في الجنة. فقيل له من التاسع؟ قال أنا. من مناقبه يقول أن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر بأنه من الشهداء. يقول سعيد بن زيد: أشهد على رسول الله صلى الله عليه وسلم
أني سمعته يقول اثبت حراء إنما عليك فما عليك إلا نبي أو صديق أو شهيد. وعدهم رسول الله وأبو بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة والزبير وسعد وابن عوف وسعيد بن زيد. النبي يقول شهد له بأنه شهيد. من مناقبه أنه كان إذا اعتدي عليه التجأ إلى الله عز وجل. لما بيعتدى عليه يلجأ لمين؟ يلجأ إلى الله تبارك وتعالى. ادعت أروى بنت أويس أن سعيد بن زيد أخذ شيئا من أرضها، يعني اغتصب منها قطعة أرض، فخاصمته إلى مروان بن الحكم. فقال سعيد، طبعا تخيل امرأة بتدعي على رجل من العشر المبشرين بالجنة أنه اغتصب منها الأرض. فطبعا جيء به أمام الحاكم، فماذا قال؟ قال أنا كنت آخذ من أرضها شيئا بعد الذي سمعته من رسول الله. هل ممكن أن آخذ الأرض بعد الحديث الذي سمعته من رسول الله؟ قالوا ماذا سمعت؟ قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من أخذ شبرا من الأرض يعني ظلم طوقه من 7 أراضين يوم القيامة، يعني يجعل طوق في عنقه إلى 7 أراضين. الشبر من الأرض الذي يأخذ الإنسان بغير وجه حق، بينك وبين جارك، بينك وبين أخوك، بينك وبين الناس، تقتطع من طريق المسلمين، شبر بس من الأرض يطوق به من 7 أراضين يوم القيامة. طبعا فهذا من المرة فقال له مروان والله لا أسألك بينة بعد هذا، يعني بعد الحديث اللي ذكره الذي سمع الرسول قال هذا. وزي كيف قيل لما جاءت المرأة ادعت عليه بكى سعيد بن زيد، بكى. قيل ما يبكين؟ قال أنا أظلمها بعدما سمعت من رسول الله. ثم ذكر الحديث. بعد ما ذكر الحديث قال مروان بن الحكم لا أسألك بينة، مش عايز منك شهود ولا حاجة ثانية على هذا الأمر. فقال سعيد اللهم إن كانت كاذبة فأعمي بصرها واقتلها في أرضها. المرأة يا أخوة أخذت الأرض التي أخذتها ظلما وزورا فورت لها الأرض، عميت في آخر زمانها، ثم بينما هي تتمشى في الأرض التي أخذتها ظلما إذا بها تسقط في بئر فتموت في الحال. لذلك يا أخوة يعني الإنسان تقي دعوة المظلوم، وأنت ظلمت شبر ولا ظلمت شيء، هذا الحقوق يا أخوة. ولذلك هذا الذي دعا عليه، ولذلك يا أخوة أتهزأ بالدعاء وتزدريه فما تدري بما صنع الدعاء. سهام الليل لا تخطئ ولكن لها أمد وللأمد انتظار. قال النبي صلى الله عليه وسلم واتقي دعوة المظلوم إنها ليس بينها وبين الله حجاب. قال اتقي دعوة المظلوم فإنها تصعد إلى السماء كأنها شرارة. قال 3 تستجاب دعوتهم الوالد والمسافر والمظلوم. ولذلك قال لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، الظلم ترجع عقباه إلى الندم. تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لا تنام. تظلم أول حاجة، لا تظلم نفسك، لا تظلم زوجتك، أولادك، لا تظلم إخوانك، إلا هو الظلم. يقول الظلم فإن ظلم ظلماته يوم القيامة. موقفه في الدفاع عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. عن رباح بن الحارث قال كنت قاعدا عند فلان في مسجد الكوفة وعنده أهل الكوفة فجاء سعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل فرحب به وحياه وأقعده عند رجليه على السرير. فجاء رجل من أهل الكوفة يقال له قيس بن علقمة فاستقبله فسب وسب. قال سعيد من يسب هذا الرجل؟ ورجل الكوفة جالس كبارهم، فجاء جالس عنده سعيد بن زيد فدخل رجل فسب وسب. قال من يسب هذا؟ سعيد بن زيد يستفسر من يسب من أو يسب من؟ قال يسب علي. قال سعيد ألا أرى أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يسبون عندك ثم لا تنكر ولا تتغير. أنا سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، طبعا يا أخوة وإني لغني أن أقول عليه ما لم يقل فيسألني عنه غدا إذا لقيته.
يعني وأنا غني أن أتقول على الرسول كلام لم يقوله النبي صلى الله عليه وسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أبو بكر في الجنة، وعمر في الجنة، وعثمان في الجنة، وعلي في الجنة، إنه بيصب علي بن أبي طالب، وطلحة في الجنة، والزبير في الجنة، وعبد الرحمن في الجنة، وسعد بن مالك في الجنة، وتاسع المؤمنين في الجنة. لو شئت أن أسميه لسميته. أيضا التاسع أردت أن أسميه لك أسميه لك. قال: فضج أهل المسجد يناشدونه: يا صاحب رسول الله، من التاسع؟ قال: ناشدتموني بالله والله عظيم، وأنا تاسع المؤمنين ورسول الله صلى الله عليه وسلم العاشر. ثم أتبع ذلك يمينا قال: والله لمشهد شهده رجل يغبر فيه وجهه مع رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل من عمل أحدكم. فهذا الذي يقسم سعيد بن زيد: والله لمشهد شهده رجل يغبر فيه وجهه مع رسول الله، بس يخرج مع النبي بس يصيب بعض الغبر، خلاص، أفضل من عمل أحدكم ولو عمر ما عمر نوح. يعني لو عاش 1000 سنة يعبد ربنا سبحانه وتعالى، يصوم النهار ويقوم الليل، المشهد الذي شهده الصحابي أفضل من كل العمل الذي تقوم به. ودي أخوة منزلة من؟ منزلة الصحابة، ما منزلة ما تعديلها منزلة أبدا. ولذلك يا أخوة اعتقاد أهل السنة والجماعة أن من أتى بعد الصحابة لو عملوا كل أعمال الخير، كل أعمال الخير، يعني ظل في المسجد يصلي ما يقوم، يصوم النهار، كل أعمال الخير، ما يصل يا أخوة لدرجة نقول أقل الصحابة قدر، ليس بأقل، ما وصل لمنزلة صحابي حتى وإن كان يعني رأى النبي ولو لحظة واحدة وآمن به. وده فضل هذا فضل الله يؤتيه من يشاء. فأفضل الخلق بعد الأنبياء هم أصحاب رسول الله بنص القرآن الكريم: كنتم خير أمة أخرجت للناس. والرسول قال: خير الناس يعني جميعا بعد الأنبياء قرني، أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ولذلك يكون حب الصحابة دين وإيمان وإحسان، وبغضهم كفر ونفاق وعصيان. ولذلك يكون طبعا من الأدلة التي تدل على تحريم سب الصحابة قال الله عز وجل: فالذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. من يذكر في أول المؤمنين؟ أصحاب رسول الله، أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. ومن السنة قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي والذي نفسي بيده. زي الشاهد أن الرجل الذي سب علي رضي الله عنه، هل سكت سعيد بن زيد ولا قام رد عليه وأخبره بأن الرجل الذي سببته هذا بشره النبي صلى الله عليه وسلم بالجنة، وبين له أن مشهد لعلي بن أبي طالب يغبر وجهه في سبيل الله أفضل من عملك ولو عشت مع عاش نوح. ما تصل لمرتبة ولا لدرجة أحد من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولذلك يا إخوة ممكن واحد يقول: والله أنا أعلم من الصحابة. هل ممكن واحد في زماننا هذا والله ده أعلم من الصحابة؟ لا يمكن أبدا. لأن الصحابة يا إخوة من علمهم؟ رسول الله صلى الله عليه وسلم. تلقوا العلم على يد رسول الله صلى الله عليه وسلم. كيف يكون رجل علمه النبي؟ كيف تكون أنت تقول والله ده أنا مثل ابن عباس؟ ابن عباس رجل وأنا رجل. ابن عباس توفى له دعاء النبي، قال له: اللهم فقهه في الدين وعلمه. هل أنت دعا لك النبي قال اللهم فقه فلان في الدين؟ ولذلك يا إخوان ما تجد واحد، الكثير من الناس يظن أن الصحابة يعني كانوا أفاضل، ولكنهم كانوا أعلم الأمة. ما في أحد يا أعلم من الصحابة. تخيل رجل عاش والقرآن بينزل، طبق القرآن في وجود النبي صلى الله عليه وسلم والسنة. كيف يكون علمه كإنسان مثلا جاء بعده 1000 سنة ولا 2000 سنة ولا بأكثر؟ هو يختلف الأمر. قال: لا تسبوا أصحابي فالذي نفسي بيده لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفا. المد يقول جماع اليدين، والنصيف جماع اليد الواحد. يعني مد من الصحابة أفضل من لو أنفقت مثل أحد. هذا الكلام يا أخوة الرسول قاله لنا؟ لا، ده قابل بما
التفاضل بين الصحابة وبعضهم ببعض، قاله بمعاذ بن جبل عندما سب عبد الرحمن بن عوف، فما بالكم بمن أتى بعده. أيضا قال النبي صلى الله عليه وسلم: من سب أصحابي عليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. وفي رواية: لا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا، لا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا. ولا بد الإنسان يعلم هذا. ولذلك لما واحد والله الشيعة عليهم لعنة الله، هل يكون حد ينكر عليه؟ يسبون أصحاب النبي ولا لا؟ يسبون أصحاب رسول الله، يسبون زوجة رسول الله ولا لا؟ يسبونها. طب عندما تقول عليهم لعنة الله، هل أنت خالفت النص؟ النبي قال: من سب أصحابي فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لعن الله من سب أصحابه، لعن الله من سب أصحابه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا ذكر أصحابي فأمسك. لما تذكر الصحابة تتأدب. ماذا عليك أن تفعل؟ تمسك لسانك، ما تخوض فيما شجر بينهم حتى من خلافات. ربما يا إخوان إن خضت فيه تجد في قلبك على أحد منهم شيء، فطبعا إن وجدت في قلبك بهذا الإنسان قد يضل بسبب هذا بسبب هذا الأمر. فأنت تريد سلامة صدرك لمين؟ لجميع أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك الإمام الطحاوي قال: ولا نفرق في حب أحد منهم. لا نفرق ولا نفرق في حب واحد من الصحابة، إنما نحب الصحابة جميعا كلهم، لا نفرق يا إخوان إلا من ورد التفضيل في الكتاب والسنة. الله قال: إذا ذكر أصحابي فأمسكوا، وإذا ذكرت النجوم فأمسكوا، وإذا ذكر القدر فأمسكوا. جعل الله وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم ارزقنا حب رسول الله الصادق، اللهم ارزقنا تحت اللواء، اللهم احينا على سنته وتوفنا على ملته. اللهم إنك تعلم أننا نحب نبيك صلى الله عليه وسلم، أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم فألحقنا بهم وإن لم نعمل بعملهم، اللهم فألحقنا بهم وإن لم نعمل بعملهم، اللهم فألحقنا بهم وإن لم نعمل بعملهم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.